قصر غمدان أحد عجائب بلاد العرب وأقدم القصور الضخمة في العالم. كان ارتفاعه يفوق برج إيفل في باريس. تاريخه غني بالأساطير والحكايات. اختلف المؤرخون حول من بنى هذا القصر، حتى قيل أن من بناه هم الشياطين لشدة ارتفاعه وهندسته المعمارية المعقدة. سكنه سيف بن ذي يزن آخر ملوك سبأ، وأمر بهدمه الخليفة عثمان بن عفان. قصر غمدان واحد من أشهر قصور اليمن بصنعاء، أعجبها ذكرا وأكثرها صيتا. يعود تاريخه إلى عصور ما قبل الإسلام، وهو من أقدم القصور الكبيرة في العالم. تم بناؤه من قبل آخر ملوك مملكة سبأ. تميز القصر بزخرفته المعمارية الساحرة التي استخدمت الأحجار الكريمة لتزيينه. وصفه الرحالة الشهير محمد القزويني بأنه واحدا من عجائب بلاد العرب. اشتهر قصر غمدان بهندسته المعمارية المذهلة، وكان قد تم بناؤه من الجرانيت والمرمر، ما جعل منه تحفة معمارية عجيبة، ومحل اهتمام الكثير من الملوك الذين سكنوه. وكان آخر من سكنه الملك سيف بن ذي يزن. وذكر بعض المؤرخون أن من عجائب غمدان أن له ساعة مائية كانت تتصدر القصر لحساب الوقت. وكان القصر محاطا بحدائق بديعة الجمال وقنوات مائية جارية. وفي جانب من فناء القصر نمت نخلة كانت تسمى الدالقة أو الرامقة من شدة ارتفاعها. وبحسب الروايات المتناقلة فإن قصر غمدان من عجائب وروائع الهندسة المعمارية حول العالم. وتم وصفه بأنه مبنى شاهق الارتفاع ومتعدد الطوابق. كان يتألف من 20 طابقا، وقيل 7 طوابق، وبين الطابق والآخر مسافة 10 أذرع. وثمة أحزمة مزخرفة تزين ما بين تلك الطوابق، وكان من خلاله يتم إصدار الأحكام المطلقة. وكان له صرح معماري يمثل رمزا حضاريا للبلاد وتاريخها، يستخدم لإدارة شؤون البلاد، فإذا سقط القصر سقط الحكم. وآخر طابق منه كان مجلسا للملك، وهو مسقوف بقطع رخامية ضخمة، إضافة لاستخدام المعادن لربط أحجار البناء فيما بينها. أما طوابقه السفلية مبنية من أحجار سوداء ضخمة وشديدة الصلابة. وكان القصر دورا سياسيا للتبرك به عند الانتصارات والاحتفال بالمناسبات. وكانت توقد شعلة على رأسه يراها الناس لمسيرة 3 أيام. وقد كان ظل القصر يرى على جبل عيبان وبينهما 3 أميال، إذ يقدر ارتفاع القصر ب360 مترا. وبالمقارنة ببرج إيفل في باريس كان قصر غمدان أعلى ارتفاعا. وقد قال الهمداني في وصف قصر غمدان: وغمدان الذي حدثت عنه بنوه مسمكا في رأس نيقي، بمرمرة وأعلاه رخام، تحام لا يعيب بالشقوق، مصابيح السليط يلحن فيه إذا يمسي كتوماض البروق. فأضحى بعد جدته رمادا، وغير حسنه لهب الحريق. اختلف المؤرخون أين كان موقع قصر غمدان، ويعد أقدم ذكر القصر في النقوش اليمنية القديمة في عهد الملك شعر أوتر ملك سبأ وذي ريدان عام 220 للميلاد. وهناك نقش آخر في منتصف القرن الثالث يذكر فيه الملك شرح يحضب، وتذكر دائرة النقوش البريطانية بأن تاريخ القصر يعود إلى القرن الأول الميلادي. فمنهم من يقول بأن موقع قصر غمدان
كان في منشأة قصر السلاح الموجودة حاليا في مدينة صنعاء القديمة، فيما يقول آخرون أن الجامع الكبير في مدينة صنعاء باليمن قد بني على أنقاض قصر غمدان، وأن أبواب الجامع الكبير هي ذاتها أبواب قصر غمدان، وعلى تلك الأبواب كتابات بالخط المسند تدل على ذلك. لكن حديثا كشفت الدراسات العلمية والتنقيبات الأثرية أن الجامع الكبير بني على أنقاض مبنى ديني مستطيل الشكل، يعود بناؤه إلى مملكة سبأ وذو ريدان، وهو معبد أوام الواقع غرب قصر غمدان. أما موقع القصر فقد كان ممتدا من شرق الجامع الكبير إلى حدود مسجد الحميدي المعمور حاليا، وفي الطول جنوبا فقد كان ممتدا من باب اليمن وحتى مسجد الشهيدين في المشهد. ومما سبق نستنتج بأن البوابة الشرقية في اللوحة الصخرية هي ما يسمى اليوم بقصر السلاح، وهو القلعة التي كانت بوابة للقصر. أما البوابة الجنوبية الغربية فهي نفس البوابة الموجودة حتى اليوم والتي تسمى باب اليمن، وأما البوابة الشمالية الغربية كان موضعها باب شعوب اليوم. بناء قصر غمدان الكنز المفقود في اليمن. لم يختلف كتاب التاريخ حول موقع القصر فحسب، بل تعدى الأمر إلى تحديد اسم باني القصر. فالرواية الأولى تقول أن قصر غمدان أول من أسسه بعد الطوفان هو سام بن نوح، ويسرد في ذلك الهمداني الأساطير التي تقول بأن سام بن نوح ارتاد البلاد، فوجد اليمن أطيب مسكنا، ووجد فيها مسكنا هنيئا طيبا، ففكر بالاستقرار فيها، وأراد بناء القصر على سفح جبل عطان، فوضع خيط القياس، لكن طائرا اختطف الخيط الذي يقاس به البناء وطار به إلى سفح جبل نقم ورمى به هناك، فعلم سام بأنه قد أمر بالبناء هناك، وعلى إثر ذلك قد بني القصر في موقع ألهمه الله به. وهناك لوحة عثر عليها تطابق ما ورد في هذه القصة. أما الرواية الثانية فتقول بأن من بنى قصر غمدان هو الملك السبئي شرح يحضب، هو أحد ملوك السلالة الهمدانية، والذي حكم مملكة سبأ ما بين عامي 60 إلى 20 قبل الميلاد، وكان قد أمر ببناء القصر على 4 وجوه ملونة: وجه أحمر، وجه أبيض، وجه أصفر، ووجه أخضر، ويبدو أنه كان رجلا متيما بالألوان، وهذا يدل على أن الألوان هي روح التراث المعماري اليمني منذ القدم. وقد وضع في زواياه الأربع 4 أسود من نحاس أصفر بصدور بارزة، فكلما مرت الرياح بصدورها زأرت كما تزأر الأسود. أما الرواية الثالثة حول ذلك فتقول أن يعرب بن قحطان هو من أسس القصر، فيما واصل بناؤه من بعده وائل بن حمير بن سبأ، وهذه الرواية تبناها ابن هشام وابن كثير. فيما يورد ياقوت الحموي أن الذي بنى قصر غمدان هو نبي الله سليمان بن داود عليه السلام، والذي أمر الشياطين فبنوا 3 قصور للملكة بلقيس، وهي غمدان وسلحين وبينون. هل من بعد غمدان أو سلحين من أثر، أو بعد بينون يبني الناس أبياتا؟ أما عن زوال قصر غمدان تقول مصادر الدراسات اليمنية أن تهدم قصر غمدان قد جاء على عدة فترات، فقد تعرض لحريق أيام الغزو الحبشي لليمن، ثم سقط متهاويا دون أن يتبقى منه أي أثر. وتذكر بعض الروايات بأن هدم القصر كان بأمر من الخليفة عثمان بن عفان رضي الله عنه، ويروى أن عمر بن الخطاب قال:
لا يستقيم أمر العرب ما زال فيهم غمدان، وهو ما حث عثمان بن عفان على هدمه. ومن الغرائب التي تم تداولها حول ذلك، فقد تم العثور على قطعة خشبية في القصر مكتوب عليها بالحميرية: ما سلم غمدان هادمك مقتول. ولما هدمه عثمان بن عفان قتل، وذلك حسب ما جاء في تلك الروايات. راثيا وواصفا قصر غمدان يقول الهمداني: من بعد غمدان المنيف وأهله، وهو الشفاء لقلب من يتفكر، يسمو إلى كبد السماء مصعدا 20 سقفا سمكها لا يقصر، ومن السحاب معصب بغمامة، ومن الرخام منطق ومؤزر، متلاحما بالقطر منه صخرة، والجزع بين سروحه والمرمر، وبكل ركن رأس نسر طائر، أو رأس ليث من نحاس يزأر. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. انتظرونا في حلقة جديدة من برنامج رحال. كنت معكم من الإعداد والتقديم هيام الكحيلي. دمتم في رعاية الله وحفظه.